حلوة جميلة، ضحكة بسمة فرحة شاملة كبيرة. ما قلت لكم انا ذاتي يعني فضيلة. فضيلة جات بالمشكلات والعرابات، والحل ليها ببسمة وضحكة ومشوار نكتة، هي لآخر السكة. ضحكة بسمة بهجة حلوة جميلة، ضحكة بسمة فرحة شاملة كبيرة. أقوم من مشكلة وقع في مشكلة، لكن بس الحل عندي أنا فضيلة براي. قلت شنو؟ ما قلت لك فضيلة. أيوه. فضيلة. مالك هذول تسوي في يديك ومحمل وشك في شنو؟ كيف يا مليوه في شنو؟ الباعوض ده ورمني، هسه انا ده ماشي حمدورم من الباعوض والضبان الفي ده. هاي جلدك مر ذاتها يا فضيلة، يا باعوض بياكلك، عليك الله ما تسوي لي مر صاي، الباعوض فيه لكن جلدك مر. يا مليوه جلدي كيف مر؟ والله كان في مرارة الجلد ده في جلدك دي، انا هسه على اللحم ده بقى كيف؟ انا لوني ده كان ابيض من كثرة قرص الباعوض بقى اسود واحمر. لكن يا فضيلة ماشي الباعوض، الضبان ده لما يخش المطبخ ده والله الضبان يجي زودي عليه لو تقول هوا، ده شنو ده؟ ده شنو ده يا زولا؟ والغريب انا البيت ده 24 ساعة ها اشيل وانظف، اشيل واكنس، واشيل وامسح، والكلام ده على عينك، الكلام ده ما مننا، الكلام ده من ناس عربية النفايات المفجونة ديل. لكن يا فضيلة ما نحن ما نتكل اي حاجة فوق عربية النفايات، الزول قدر الحاجة اللي عنده دي ينظفها، يعني انت تنظف وساختك تلمها في محل واحد وكان ما جا نضرب له. هي مليوة. كلام الشعر ده ما بينفع معايا انا، انا فترت من النظافة دي، ظهري ده اتكسر بسبب النظافة دي. لا لا انت اقول لك كلام يا فضيلة، اهدي بالراحة ولمي حاجاتك دي كلها خطيها، كان ناس النفايات ديل ما جو المرة الأولى، المرة الثانية، اضربي له التليفون، اضربي له التليفون، هو ذاته الموظف الليل ده ما بيجي الصباح الصباح يدق الباب كلميه. اكلمه؟ ما بكلمه، ولا بكلمه ولا بكلمه، اكلمه. ده احمد الطيب، انا كبير قلت له تعال افطر معانا، اظنه احمد الطيب. وبيدق في الباب ليش شنو احمد؟ ما تفضل يا احمد، يا احمد تفضل. خش لي جوا الباب ما فاتح. السلام عليكم. وعليكم وعليكم السلام. السلام. معلش يا اخوان دخلت في وقت باين عليكم عندكم يعني بين المرأة والزوجة عندكم مشاكل متزوجين. يا زول زوج منو يا زول؟ أيوة. يا زول قول بسم الله، انت منو ذاتك جاي خاش توش كده؟ نحن قايلين لك احمد الطيب. نحن ناس النفايات. ها؟ لا شنو؟ النفايات. هي. الله يخليك قروشكم ما كثيرة. هي. ما كثيرة والله. الليلة؟ والله قروشكم ما كثيرة. الليلة جتني حد عندي. الله يكرمك الله يكرمك. فضيلة. ما فضيلة. اسكت مني. خليها والله الليلة ما بخليه. خليها تدفع مالك يا اخي، خليها تدفع، انت مالك يا اخي حاسدنا يا اخي، خليها تدفع يا اخي، ليه بتحسدنا في شنو؟ في شنو بتحسدنا يا اخي؟ ادفع يا استاذ. ادفع انا ادفع انا الليلة الليلة ما انا شنو؟ اسكت مني، اسكت اسكت مني، انت شيل قروش قروش على شنو؟ قروش على شنو؟ على الوسخ والضباط البزود فينا ده هو البعوض. يا استاذه يا استاذه انا زول موظف، انا زول محترم، ما تضربي. بضربك ولا عندك دي يدك اللي بالشباك. لا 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 لا. بكسرها لك بكسرها لك بكسرها لك بكسرها لك بكسرها لك ثاني راجل تعال البيت. انا بوريكم والله انا اوريكم. انت لسه واقف لسه. معلش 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 واقف يا اخي يا فضيلة، عيب يا فضيلة يا اخي، ما تسووا لهم كده يا فضيلة يا اخي. ليه؟ الزول ده اقول لك كلام عنده الرقم بيضربوه، قول له ما بديك خليه يطلع يمشي. هي يضربك الكاب وليت وهو، والله اي زول يجي يدق الباب ده يقول داير حاجة اكان ندقه، انت ما نايم في الناموسيه وخليني انا مجدوعه برا في السهلة، البعوض كل الليل ياكل فيني والضبان ينوني فيني. غلط كلامك ده غلط، يعني انا هسه ادق لي موظف للنفايات ادقه ليه؟ يا اخي ده ما عنده حق يشيله، ما بدقة يا فضيلة يا اخي، الكلام ده عيب وغلط. انت مليوه. هاي انت معاي ولا معاهن؟ لا. انت شكلك مندس. لا. ها؟ مندس ليه في البيت ده؟ انا مندس؟ اي. انا بتحملوه ليه؟ لا فضيلة ما صح صح ولا غلط غلط؟ خلاص ما هنا يا ما هنا شنو ما تتمتم لي؟ ده هنا. اتفضل اتفضل اتفضل. البيت ما تكيه. تكيه. انت تاني جيت؟ ما تضربي. لا، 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 لا. انا جيت. تاني جيت؟ انا حقي ما قاعد اخليه. اجيب ده يا زول خلاص اقول لك كلام. فضيلة. عليك الله قصر الشر، انا حقه بديك ليه، حقك انا شفته، حقك ده طوالي شو اديني الايصال واديك حقك. لا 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 انت فاهمني غلط. اها اخوي في شنو؟ انا دقيت في البيت ده. ما خلاص معلش بنعتذر، امسح علينا في وشنا يا اخي. وهي مزعجة بوشي؟ ها؟ ظهري هنا اللم يبدا نبكي. ليه ليه ليه؟ عيب عيب والله اقول لك فضيلة، عيب عيب يا اخي، عيب عليك الله، عيب يا اخي، عيب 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 يا أخي. عيب معلش معلش. والله بس اصدق حقي بس. ها؟ بس اصدق حقي في ايدك فضيلة دي. في شنو ده؟ والله ادقها، انت مرتك دي ادقها وادق راسها، مش مرتك؟ ها؟ بدقها والله وادق راسك. تدقها؟ والله يكسر لها راسها. دق منو؟ منو؟ دق منو؟ دق منو؟ ها؟ دق منو؟ دق منو؟ دق منو؟ دق منو؟ دق منو؟ يلا يلا دق منو؟ كمان قال يدقها قال. هي قلت لي نفايات. ضحكة بسمة بهجة حلوة جميلة، ضحكة بسمة فرحة شاملة كبيرة. ما قلت لكم انا ذاتي يعني فضيلة. فضيلة جات بالمشكلات والعرابات والحل لها ببسمة وضحكة ومشوار نكتة هي لآخر السكة. ضحكة بسمة بهجة حلوة جميلة، ضحكة بسمة فرحة شاملة كبيرة. اقوم من مشكلة وقع في مشكلة، لكن بس الحل عندي انا فضيلة براي. قلت شنو؟ ما قلت لك فضيلة. أيوه.